وصفة طبيعية تقليدية 100% لعلاج والتخلص من السعال، الكحة، ضيق التنفس، الربو، الحساسية، ارتفاع درجة الحرارة والرجفة. وصفة ممتازة لدرجة كبيرة جدا. فقط وكالعادة أحبتي، قبل أن نشرع في الوصفة أتمنى منكم جميعا الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة للوصفة أحبتي، نحتاج كأول مكون إلى الليمون أو البرتقال. بالنسبة للبرتقال فهو يعتبر مضاد حيوي بامتياز، يحتوي على نسبة عالية من الفيتامين سي، يقوي المناعة، وكذلك يعمل على علاج السعال، الكحة، ونزلات البرد من أول استعمال. هنا أحبتي بإمكانكم استعمال الليمون من الحجم الكبير أو البرتقال، كما بإمكانكم استعمال المندلين، فلهم نفس المفعول، فقط يتطلب منكم استعمال الوصفة، وهي صالحة للكبار للصغار ولمختلف الأعمار بإذن الله. بالنسبة للكمية سوف أقوم بتحضير كمية لشخصين، وكالعادة أحبتي وصفة من أروع الوصفات، خصوصا إذا كنتم تعانون من أعراض هذا الوباء، فهي ممتازة جدا. فقط تتطلب منكم استعمالها بالطريقة الصحيحة والمداومة عليها على الأقل 3 أيام الأولى، وصدقوني أنكم سوف تحسون بشفاء تام بإذن الله. أنا هنا أحبتي سوف أقوم بعصر حبات الليمون. بالنسبة للكمية التي سوف أقوم بتحضيرها فهي لشخصين. بعد القيام بعصر الليمون أو البرتقال، نقوم أحبتي بأخذ العصير فقط ووضعه في قدر أو إناء يوضع فوق النار من أجل تسخينه جيدا. وقد سبق لي أحبتي أن شاركت معكم العديد من الوصفات الناجحة والمجربة، والتي نالت إعجاب العديد من المتتبعين، سواء في تعقيم الجو، الهواء، أو كذلك تنظيف البيت من أجل منع انتقال العدوى. بعد ذلك أحبتي نقوم بإضافة 3 حبات من القرنفل أو المسمار مع نصف ملعقة صغيرة جدا من القرفة، ثم نقوم بإضافة نصف ملعقة صغيرة كذلك من الزنجبيل على شكل بودرة. بإمكانكم استعمال الزنجبيل على شكل بودرة أو كذلك استعمال الزنجبيل الطري. نقوم ببشره وأخذ ما يعادل ملعقة صغيرة وإضافتها إلى القدر. مكونات طبيعية ووصفة من أروع ما يكون، صحية لدرجة كبيرة، يعني مفعولها قوي، كما وأنها تعتبر علاج نهائي للسعال، للكحة، للرجفة والحمى وآلام الرأس كذلك. نقوم بخلط المكونات جيدا. بعد ذلك كما قلت لكم أحبتي سوف أقوم بوضع الوعاء على نار هادئة حتى يصبح ساخن، ثم تصبح الوصفة صالحة للاستعمال، ثم سوف نقوم بإضافة المكون الأخير. وصدقوني أحبتي أن هذه الوصفة من الوصفات التي أداوم عليها بشكل مستمر، فعالة جدا، وأنا متأكدة أن كل من سيجرب الوصفة سوف يرجع على التعاليق ويشكرني عليها بإذن الله. فقط تتطلب منكم المداومة عليها لمدة 3 أيام، حتى ولو أحسستم بالشفاء عند الاستعمال الأول، قوموا أحبتي بتكرارها من أجل التخلص من الفيروس بصفة نهائية، والتخلص من السعال ومن الكحة ومن البلغم إلى الأبد. أما بالنسبة لطريقة الاستعمال أحبتي، فتستعملون الوصفة بعد الوجبات الغذائية، خصوصا لكل من يعاني من حرقة المعدة أو مشاكل في الجهاز الهضمي، فحاولوا ما أمكن استعمال الوصفة سواء بعد الإفطار أو بعد الغداء، ولكن أفضل أحبتي أن تقوموا باستعمالها بعد العشاء. أنا هنا قمت بإضافة ملعقة صغيرة ممتلئة من عسل النحل الطبيعي 100%، وفي حالة عدم توفركم على العسل قوموا أحبتي بتناول الوصفة على هذا الشكل. وكما قلت لكم أحبتي، فأنا أفضل أن تقوموا باستعمال الوصفة ليلا. بعد العشاء قوموا بشرب كأس على هذا الشكل، ثم اللجوء والخلود إلى النوم مباشرة
مع وضع غطاء ساخن من أجل التحرق، وكذلك أحبتي الابتعاد عن البرد بصفة نهائية. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم. كالعادة لا تنسوا وضع لايك. إلى اللقاء.